صباح الخير. هلا رح نفتح معكم الطرد الغذاء اللي وصلنا، بس قبل ما نفتح الطرد رح نفتح السلام عليكم، كيف حالكم؟ بتمنى تكونوا بخير. واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد على قناتي. وصلنا طرد غذائي من الأونروا. طبعا هاي المرة الثانية رح نستلمه. حبيت أفتح معكم الطرد لأني إلي فترة غايبة عنكم، فخلينا نبلش. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share وتشتركوا في القناة حتى تدعمونا ننزل فيديوهات أكتر وأكتر. في عنا باكيتين حليب، كتير حلو. وباكيت خميرة. شكرا للسعودية على هاي المبادرة الحلوة. وفي كمان عنا تونة وحلاوة، 4 علب حلاوة. في عنا كمان عدس. محتويات كتير حلوة. وسكر بنعمل فيه حلويات، ورز طويل طبعا تقريبا 4 كيلو، وحمص حب، شو هذا، ملح. في عنا زيت 2 لتر. طبعا اخواني بتفرجوا معايا انه فرحانين كتير. في عنا كمان تونة سردين، وعلبة لانشون. راح افضي هدول وارجع لكم. وفي عنا كمان معلبات. وبس هاي كانت الطرد الغذائي. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة، ومع السلامة.